السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت ن partager معكم فراشه بالكمام، وغادي تشوفوا حتى الشكل النهائي ديالها. غنشارك معكم حتى الخياطة ديالها والطريقة ديال خياطة الاكمام. تابعوا الفيديو، ما تنساوش البنات ال partage. المهم دابا غادي نقادو هذا الثوب ديال الملحفه. هذه ملحفه كاملة، انا غنشدها دابا وغنفصلها على الطول ديالها. دابا هذا هو الطول، هنا راه مطويه على جوج. على هذا الشكل هذا غنطويه بحال هكا ونطويه هكا، ونشوف الطول اللي عندي اللي بغيت ندير في الفراشة، وما باقي راه غادي نحيدو ندير منه الباندات. اذا غادي نقاد الثوب ونتلاقاو ان شاء الله. انا البنات قديت الثوب هنا كما قلت لكم، عبرت الطول اللي عندي وطويت الثوب على الطول ديالو بحال على هذا الشكل هذا. انا غنشرح لكم في ورقة. مثلا هذه هي الملحفه، مثلا هذه هي الملحفه، هذا هو الطول ديالها، هذا العرض. غادي نفصلو على هكا. شديت هذاك بحال هكا، وعاد طويتها على هكا. غادي نشوف الطول اللي عندي اللي بغيت، مثلا هو هذا متر 36 ولا متر على حساب الطول اللي عندك. طويتو على هكا، وداكشي اللي غادي يشد راه غتستغليه في شي حاجة اخرى بحال هكا. اذا غادي نبداو نفصلو ان شاء الله على بركة الله. هنا في العنق غادي ندخلو ب8، غادي ننزلو ب3. بالنسبة للفراشه غننزلو ب3. بالنسبة للبنات العرض ديال الفراشة، العرض ديال الكتاف كناخذوه من هنا، من المنتصف ديال العنق الخلف، المنتصف ديال العرض ديال الكتاف. هذه هي النقطة ديال المنتصف، وكنشدو السنتيم من هنا حتى فين بغات السيدة الطول ديال الفراشة ديالها، واش في المرفق ولا في الدراع ولا في التحت. هنا بالنسبة للعرض ديال الكتاف ديال الفراشة عندنا 56، يعني غنشدو من هاد النقطة هذه من هنا، غنشوفو فين عندنا 56. ها هي عندنا هنا، نبقاو غاديين. غاديين وكنهبطو ب56 حتى كنبقاو غاديين هوادين ب56 56 56 حتى الاسفل صافي. وكنديروا واحد خط مستقيم. بالنسبة هنايا غنديروا عرض الكتاف العادي، يعني عندنا هنا 21 سنتيمتر جاتنا هنا، يعني من هاد البلاصة غادي نعبروا الطول ديالنا شحال بغينا في الكم، يعني 60 سنتيمتر بغينا في الكم. غادي نشوفوا هاد البلاصة اللي درنا فيها ديك 56، نشوفوا دي شحال الزيادة اللي بغينا نزيدو ديال الباندا. كنتمنى تكونوا فهمتوني. هنا عندنا يعني 35 خاصنا 25 سنتيمتر باش غنكملوا الكم، يعني الباندا غتكون فيها 25 سنتيمتر في الطول ديالها. بالنسبة للعنق ديال الامام غادي ننزلو ب 12. فين غنديرو التقويره. وغنجيو لهنا الطول ديال الكم عندنا فيه قلنا 56 سنتيمتر، غنزيدو ديك سنتيم ونص ديال الخياطة ديال السورجي. غادي نطيحو الكتاف هنا، من هنا غادي ننزلو ب8. غنجيبو المسطره غنشدوها من العنق، من هاد 8 اللي درنا، من هاد التقويره هادي، من هاد النقطة، ونهبطو باش نطيحو الكتاف. بالنسبة هنا الطول كنشدو هاد المسافة هادي، هنا من 56 على سنتيم ونص عندنا هي 57 ونص. هادي غنقسموها على 2. هادشي اللي خرج لينا غادي نطلعو به هنا. صافي هذه هي الفصاله ديال الفراشة سالينا، هي ماشي فيها شي تعقيدات ولا شي حاجة. صافي هنا سالينا الفصاله ديال الفراشة ديالنا، بقاو لينا غير الباندات اللي غادي نزيدو في الكمام باش نكملو لكم. ندخل عليها هاد السفيفه هادي بحال هاد اللوين هذا، هنا البنات فاش فصلت راه درت الدورات ديال الدورة ديال الصدر والدوره ديال الحزام والدوره ديال الحوض، قسمتهم على 4 وحطيتهم. هنا فاش فصلت راه حطيت هنا النقط ديال دوره الصدر ودوره الحوض ودوره الحزام، ودابا غادي نتبع عليهم هنا بالطباشير باش هما غندوز عليهم كونتوره ديال الخياطة. وصلنا لنهاية الفيديو البنات، ما تنسوش الاشتراك في القناة. إلى اللقاء.